يا الله، الله يساعدكم شباب، شلونكم؟ زينين؟ ان شاء الله بخير. ادروني صار لي فترة والله ما منزل فيديوهات، واس ماكو شباب، والجو كئيب. شوفوا، الله شاهد، اليوم يلا ها طلع، شوف هيك كان الجو شباب، ومطر، يعني مطر مطر، لكن كم لا تقولون اصلا حتى اليوم ما مالي واس حتى اطير والله. نوريكم اليوم الفرخات اللي عندنا تشوفونهن، هم ما اطول عليكم بالفيديو عامة ما يصير ملل. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذين الاثنين هنا مزاويج، هاي وهاي. هذا جواس بياض، هاي طيرته، هذا فرخ. حقرته هنا ليش؟ لانه ما جاي، مو حنين، هي اول زقه له، شي اكيد. اذني على وجه مفقاس. هنا هم اثنين مزاويج. اوريكم التور. هنا انا عزلت هذين الاثنين، لأنه كان جواهم فرقات، فالتهن بالبياض، شلت بياض هواي والله، فعزلت هنا هذين. هاي شوفوا شوفوا، هاي البدرنقية هاي كارثة. هاي زوجتها على حني ذبت لي واحد برتقالي، بس شني هسه هم سوتها بي. تكبر الفرخ تقريبا 10 ايام هيك وتعوفه، مو حنينه وتدور زويج. فحاله شو يسوي؟ يقراحه يعوف الفرخ، خو فرخه مات. اول البارحه اصور لكم اياه، يعني لو ما متلاحقه الله شاهد ميت بارد وخطيه، حوصلته ناشفه. اخذته جوه، حطيته هيك على مكان دافي، زقيت له اكل بحلقه، والله رجع صح. هسه لكم اياه، حطيته جوا الدايات عندي. فسويت فصلتها عن فحلها. فهاي ايش راح اسوي لها شباب؟ اذا هسه انا قلت لكم لان عندي شغلات اريد اقضيها هنا، فقسم من الطيور راح تنباع، فاذا ما اطبقها راح هي تنباع وبعد كم طيره من هنا. انتم ويانا وتشوفون. وهنا شباب، اللهم صل على محمد وآل محمد، هاي التور هنا تشوفونها شباب، هذني اثنين، هذا واحد، هذا اثنين، هذا ثلاثة، هذا أربعة، هذا خمسة، خمسة، وبالله يمكن بعد اكو واحد، انا اذا ما غلطان، لا هن مضبوطات. هذني شباب عايف يعني ويا هسه هذني ما اعرف فقسن لو لا. وعندنا هذني اثنين، شوفون هذني يعني تقريبا قاعد نفد 15 يوم هيك كبرا. هذني هم جواهن بياض مثل ما جاي تشوفون، هذا وهاي وهذا وهاي، هاي بياض. شوفوا شباب، فاحنا نشوف شلون تصفى ويانا. وهذا عزلت عن طيرته، ذيك طيرته الجو لان يدور زويج هذا، وهذا هم نفس الشيء، يعني ما اريد يرجع طيرته. بعدين تشوفون شلون. شوفوا شباب، حتى ذا بوجهته تطير، شوفوا هذا ذا بوجه. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا شباب، طيور حلوة ونظيفة ما شاء الله، نصبتها حلوة. خلينا نوريكم الحمر هسه، فرخات الحمر. ابقوا يا شباب، مثل ما تشوفون شباب هنا ذبل لي واحد بدرنقي واحد احمر هنا. طبعا دايات ذني عندي، وعندي هذني هم، شوفون شباب هذني وينهم هسه بس الدرخانة. شوفوا شباب ذني. هذا اللي قلت لكم عليه. الله شاهد، هذا مات شباب. شوفوا هذا اكبر منه، هذا مات مات. شوف هسه، الحمد لله والشكر، زاقاته وخير من الله، الحمد لله والشكر. ابقوا يا شباب، رجعنا وياكم شباب. اللهم صل على محمد وال محمد. هاي اول زوجين، بس شوفوا هذين اثنين، وهذني شوفون شباب. اللهم صل على محمد وال محمد. هذني همينه اثنين شباب قدامكم. هاي بيضت هنا هسه، حلو. هذني على وجههم الفقاس، هذني وهذا. هاي البيضة هم هنا، هذا زرقت ابيض جوا شباب. وهنا شوفوا شباب، هاي البياض مال وين؟ هاي الطيرة الشكرية. وين هذا الطير المكعكل؟ هذا الفحل، شوفوا شباب، هذا الفحل. وهذيك البيضة اللي هناك مال هاي، شوفوا هي مدلة جناحها تريد تبيض الثانية. هذا وهذا الفحل. والفرخ من ساعة ورتكم اياه، قلت لكم راد يموت، هذا ابوه. والبدرنقية ذيك ام الجوة. والفرخ الثاني اللي بصفه، هذا ابوه وهاي امه. وذنيك واحد طلع بدرنقي، واحد طلع احمر. وين ابوه؟ الله يتاهت عليه. هذا ابوه، شوفوا شوفوا، هذا ابوه وامه جوزيه، امه اندعمت بالسياره. امه جوزيه وهذا ابوه صفراوي. هسه هو والله شو ذبيته هنا لمن يعني طيرته ماتت، كان جوا ابيض، فشلت حولت بياض هنا وجوا هذا، فهسه تاهت علي. راح لان هذا هسه هو وينه؟ هذا هذين الاثنين بيضا بيضتين صحيحات، بس واحدة من ذن البيضات اللي نايم عليها هذا فاسدة، فسويت عفتها جوا على مود الفرخ من يطلع مو اول مو او اول حلقة له ما يموت الفرخ، يعني ما ينام عليه اذا بثقله عليه. فشني راح اخلي البيضة جوا، من يفقس الفرخ يوم يومين هيك على مود بين ما يوكل الفرخ يلبنه. هاي بعتي، هاي اعرف ليش ما بيضة بعتي. هاي هم نفس الشي. هذن شباب تقريبا نصهن راح يطلعن، يعني هسه بس هاي الوجبة راح تطلع من عندهن، راح يطلعن. يبقى من عندهن قسم وقسم لا يطلع. هسه ذاك زاوج، هاي وينها ذيك؟ شوفوا شباب. هذا هاي هم جوها ابيض. يعني انا عفتن على راحتهن، ليش؟ لانه اغلبيتها اول ما بياضتهن شباب واول زقة، يعني الفرخ يجوز ما يطلع صحيح. جاب طير شباب، اعذرون خاف تصير مو شي. فمثل ما تعرفون الطيور اول زقة لها ما تعرف الفرخ يطلع ما يطلع، وحتى لو يطلع يندقر ما يندقر. ليش؟ لانه ما متعودات. انا عاد على اساس يعني زوجت الامهات على الفحله الزغار على مود يعني علمنهن، بس هذا هم طلع اغم ثاري. هذا ابوه، شوف ابوه، هذا ابوه. ف ان شاء الله خير، احنا ما نشوف اللي راح يبقى شنو وشنو راح يطلع. والله كريم. ابقوا يا شباب. شوفوا شباب، والله شاهد البيض الجاي طلع من جواهن، يعني مو ما انا ما اريد اني بزرن. ليش؟ لانه مو هسه مو وقتهن. فانا جاي اريد اشوف اللي اريده على مود ما تعبهن الطيور. ف ان شاء الله الوجبه من تطلع كلها هسه، انا منتظر ذن الثنين ينزلن على مود ابدا اخرج بيهن واحدهن. فان شاء الله خير. والله ما اعرف، لان انا هسه وقت ما عندي وملتهي. انا تقريبا راح يطلع عن، لان هناك هم اثنين بالخانة، يعني تقريبا 12 13 فرخ من ذن التور. وذن التور شباب يعني مو يعني شي مداور او شي من شي وداخلات عند 100 واحد، لا، هاي من واحد جتني قبل الي. بس ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم شباب، ولا تنسونا بالاشتراك وال like. في امان الله.